الحقيقة الفيديوهات اللي عم تنتشر على مواقع التواصل الاجتماعي عملية الترميم والتنظيم المنتشرة بجميع أصقاع البلاد شي بيفرفح القلب، شي بيرد الروح. كافة المحافظات، وأكثر الفيديوهات اللي عم تنتشر حاليا هي من محافظة دمشق، وخاصة دمشق القديمة. ما شاء الله الشباب ما عم بيضيعوا فرصة وما عم يخلوا مكان يعتب عليهم. الله يا رب بلدنا ترجع لمكانتها ورونقها اللي لازم تكون موجودة فيه. سوريا درة الشرق الأوسط، وكلنا بنعرف سوريا ومكانة سوريا بالشرق الأوسط شو هي. بس للأسف النظام البائد يلي الله لا يكتر خيره شو عمل فيها وشو سواها. بس إن شاء الله هلأ بهمتنا جميعا بإذن الله منرجعها أحسن وأحلى. اللي لازم نحن كلياتنا نحرص عليه إنه كلياتنا نوعى لموضوع الحفاظ على ممتلكات العامة. يعني هاي الممتلكات العامة ملكنا جميعا. كيف منحافظ على بيوتنا الخاصة، على أثاثنا، أثاث منازلنا، الأشياء اللي بتهمنا اللي داخل بيتنا. لازم يكون عندنا هذا الوعي وهذا الإخلاص وهي المحبة على إننا نحافظ على الممتلكات العامة، لأنه بيتنا هو بيت الصغير بس بلدنا هي البيت الكبير يلي بيسعنا كلنا، بيت العيلة يلي لازم كلياتنا نكون يد وحدة فيه ونحافظ عليه. إلا شو يعني كل واحد يا جماعة، كل إنسان، أنا بعرف كل إنسان بيعكس صورة بيته بالخارج. كيف أنت ببيتك حتكون برا. ما تحاولوا تقنعوني إنه إنسان نظيف ومرتب ومثل بقولوا ومنظم بمنزله برا البيت حيكون فوضوي أو يكون عفش أو يكون غير مرتب أبدا. هاي الشغلات بتنبع من الذات. إذا كل واحد فينا حس وشعر بانتمائه لهذا البلد، أنا متأكدة 100% إنه ما حدا بيرضى أبدا إنه يشوف بلده وسخة قذرة مهرمشة أبدا. كلياتنا أكيد صرنا منخاف على هذا البلد ومنتمنى له إنه يكون من أفضل البلدان بالعالم. لذلك لازم هذا الوعي يكون بيناتنا كلياتنا. ما نسمح أبدا إنه بلدنا ترجع مثل ما كانت. نحن ما بدنا إياها ترجع مثل ما كانت، واللي بيقولوا بدنا إياها ترجع مثل ما كانت هن غلطانين. نحن بلدنا ما بدنا إياها ترجع مثل ما كانت. نحن بلدنا بدنا إياها تنفض عنها غبار الماضي وتمشي للمستقبل. هاد هو نحن بدنا سوريا المستقبل، بدنا إياها تضاهي البلدان المتقدمة حاليا. وهذا الشيء بمساعدتي ومساعدتك ومساعدتها وكلياتنا بالعمل مع بعض. أي غلط منشوفه، أي خطأ منشوفه لازم نشر له. إذا بنقدر نصلحه بإيدنا لازم نصلحه، ما نستنى الآخر لأنه يجي أبدا. فينا نصنع ونغير المستحيل. إن شاء الله يا رب بلدنا بتعمر وبتصير من أفضل بلدان العالم وبنتباهى فيها وبنرفع روسنا فيها من غير آل الأسد.